نديرو واحد التذكير صغير بعد لي زيليمون اللي كاينين في الدرس اللي عندهم علاقه بلي كابتور. دونك لي كاركتيرستيك ديال ان كابتور بعد لي ديفينيسيون. دونك لي ليميت دوتيليزاسيون، دونك لا ليميت انفيريور et les limites supérieures. دونك هادو هما لي ليميت دوتيليزاسيون، يعني اقصى ما يمكن يعبر لو كابتور بدون ما يتعرض للتلف، يعني لا ديتيريوراسيون. اقصى ما يمكن يعبر، مثلا عندي ان كابتور دو طومبيراتور، اكبر طومبيراتور يقدر يعبرها اللي هي الماكسيموم لا ليميت سوبيريور، واصغر طومبيراتور يقدر يعبرها يعني بدون ما داك لو كابتور يخسر كيتسماو لي ليميت دوتيليزاسيون. ليطوندو دو ميزور ولا لو سبان، دونك هو الفرق ما بين هاد لي ليميت دوتيليزاسيون، ما بين الماكسيموم والمينيموم اللي يقدر يعبر الكابتور. ولكن بعض المرات ما كنوصلوش لداك الماكسيموم كاع اللي يقدر يعبر بلا ما يخسر، ولا داك المينيموم كنخدمو بواحد واحد الانترفال اللي هو غيدوي. دونك فواحد لاشين دو ميزور نقدروا نخدمو بواحد لو سبان اللي هو يعني الوسط، ما غنوصلوش للماكسيموم. الماكسيموم كاع كيتسمى يعني الفرق ما بين الماكسيموم اللي يقدر يعبر كاع والمينيموم اللي يقدر يعبر كاع، يعني بدون ما يتعرض للتلف، كيتسمى لا بلين ايشيل، يعني الماكسيموم ديالو كاع. بينما لو سبان يقدر يكون قل. دونك الماكسيموم ديال السبان هو لا بلين ايشيل، ولكن السبان نقدروا نخدمو حنا في واحد الظروف معينه اللي فيها واحد الماكسيموم واحد المينيموم اللي ما كيوصلش لي ليميت دوتيليزاسيون كاع. وهذا لو سبان يقدر يكون ريغلابل على حسب الظروف ديال الاستعمال ديال داك لو كابتور. نشوفوا دابا هنا بعض التعريف اللي مهمه. دونك عندنا ليغور ابسولو. ليغور ابسولو هي القيمه المطلقه ديال، هنا كتبت لا فالور تيوريك ناقص لا فالور ميزوري. لا فالور تيوريك شنو كنقصد بها؟ دونك لا فالور تيوريك تنقصد بها يعني واحد لا فالور حتى هي تقدر تكون اون فالور ميزوري اللي عبرناها، ولكن اللي متاكدين منها، يعني لا فالور اللي متاكد. مثلا عندي واحد لا غروندور فيزيك، مثلا لا طومبيراتور، انا متاكد ان هذيك لا فالور اللي عبرت مثلا عندها واحد القيمه معينه، وتنعتبر هذيك اون فالور تيوريك، وتنقص منها لا فالور ميزوري مثلا اللي عبرت مثلا المره الاولى عبرنا واحد القياس معين ديال نفس الظروف ديال نفس ديك لا طومبيراتور، عطاتني واحد القياس معين. الفرق ما بين هذوك لا فالور تيوريك ولا فالور ميزوري، القيمه المطلقه ديالو كتسمى ليغور ابسولو. يعني هذيك نفس الظروف نقدر نبقى ندير الميزور الاولى والثانيه والثالثه الى اخره، كتخرج لي واحد ليغور ابسولو. دونك هذاك الكابتور كتلقى غالبا ان كابتور كتمشي معاه واحد ليغور، واحد القيمه ديال ليغور تيديرها دائما، في الغالب كتكون ثابته. في الغالب كتلقاه مثلا دائما كيزيد واحد، مثلا واحد 0.01 دوغري مثلا، دائما زايده عنده ولا ناقصه عنده على حسب يعني لا كونستركسيون ديالو باش مصنوع، هو تيزيد واحد ليرور. بحال مثلا شي واحد عنده شي ميزان تيوزن به مثلا شي كتال بحال هذا الشكل، وداك الميزان ديما زيد فيه مثلا واحد 20 غرام، اي حاجه عبرها تلقى زايده فيها 20 غرام. دونك هذا كتسمى ليغور ابسولو ديال داك لو كابتور. ليغور ريلاتيف كترتبط بشي ميزور، مثلا واحد لا ميزور معينه، ميزور رقم واحد ديال واحد لا غروندور فيزيك. ليغور ريلاتيف ا سيت ميزور هي ليغور ابسولو اللي قلنا ديما كيبقى يزيدها هو داك الكابتور، مقسومه على لا فالور ميزوري، وهذا تعطيني واحد العدد صفر فاصلة. دونك نقدر نضربو في 100 ولي نسبة مئوية. ليغور سيستيماتيك هي ليغور ابسولو على داك لو سبان اللي قلنا، دونك حتى هي تقدر تعبر عليها بنسبة مئوية. لا سونسيبيليتي ديال ان كابتور هي لا فارياسيون دو لا غروندور دو سورتي دو كابتور على لا فارياسيون دو لا غروندور دونطري دو كابتور. دونك هنايا مثلا غنعبر جوج القياسات ديال شي غروندور فيزيك. لا غروندور دو سورتي في الغالب كتكون تيار اولا توتر. دونك لا الكابتور شنو تيعطيني؟ تيخرج ليا اون طونسيون ولا ان كورون. عبرتي جوج د القيم، عطاك التيار الاول والتيار الثاني، كتشد
هذاك الفرق بيناتهم كتقسموا على لا غروندور دونطري اللي هي داك لا غروندور فيزيك اللي عبرت القياس الاول ناقص القياس الثاني. هذا كيعطيني لا سونسيبيليتي ديال لو كابتور. La résolution هي la plus petite valeur que le capteur peut mesurer avec précision، يعني أصغر قيمة يقدر يعبر ليا لو كابتور avec précision. بحال مثلا عندك مسطرة اللي كتباع في المكتبة فيها تدريجات بالمليمتر. أصغر قيمة نقدر نعبرها بهاديك المسطرة شنو هي؟ 1 مليمتر. أقل من 1 مليمتر ما نقدرش نعبرو بهاديك المسطرة. دونك هادي كتسمى لا ريزولوسيون ديال هداك لو كابتور، هي أصغر قيمة يقدر يعبر. دونك أنا هي لو سبان لا مقسومة على النومبر دو بوين دو ميزور. دونك بالنسبة للمسطرة خدينا هاد المثال، شحال عندي تما من بوين دو ميزور؟ يعني كتلقى دوك التدريجات كامل، شحال من تدريجة عندك تمايا. دونك كتقسم هداك لي طوندو كاملة، يعني المجال ديالها كامل الطول ديالو على اللي هي لو سبان على داك لو نومبر ديال شحال من تدريجة كتلقى أصغر ما يمكن تعبرو بهداك المسطرة ولا بداك الكابتور إلى آخره. لا فيداليتي تنقولو على ان كابتور انه فيدال كل ما كانت القيمة ديال داكشي اللي كيعبر هي نفسها، يعني في نفس الظروف. يعني ان كابتور مثلا في نفس الظروف درنا واحد القياس، عاودنا داك القياس في نفس الظروف، خصو يعاود يعطيني نفس هذيك القيمة ولا قريب لها. كل ما كان قريب لها كل ما كان لو كابتور فيدال، يعني اكثر. لا جوستيس دونك ان كابتور تنقولو عليه جوست الا كانت لا فالور موين دي ميزور اقرب ما يمكن من لا فالور غيال. انا مثلا تنعبر واحد الفينومين، واحد لا غروندور فيزيك، كندير بزاف القياسات. لا فالور موين ديال دوك القياسات كل ما كانت قريبه من القيمه الحقيقيه ديال داكشي اللي كنعبر كل ما تنقول على لو كابتور انه جوست. لا فينيس شنو هي لا فينيس؟ دونك هي القدره ديال ان كابتور على انه يدير قياسات بدون ما يغير القيمه ديال داكشي اللي كيقيس. مثلا كنعبر الحراره في شي ليكيد مثلا ودخلت هذاك لو كابتور تما، ما خاصش هذاك لو كابتور يغير ليا القيمه د الحراره، يزيد هو الحراره ديالو ولا يكون مثلا شي حاجه سخونه ونديرو هو بارد ويبرد ليا داك الوسط. دونك ان كابتور اللي عنده لا فينيس ما تيغيرش القيمه ديال داكشي اللي كيقيسو اللي كيعبر. لا بريسيزيون دونك لا بريسيزيون كنعبروا عليها مثلا بلوز او موان. تيقول لك مثلا اون بريسيزيون ديال بلوز او موان شي حاجه، الا عطاها لك بالنسبه مئويه بلوز او موان مثلا 2% مثلا، عرف ان هذيك لا بريسيزيون معطيه بليغور ريلاتيف. ولا عطاها لك مثلا بلوز او موان 0.0 شي حاجه مثلا واحد ولا شي حاجه بحال هكا، عرف انه عطاك لا بريسيزيون بلا فالور ابسولو. لا كلاس دو بريسيزيون هي لا بلو غروند ايرور بوسيبل، يعني اكبر ايرور تيدير لو كابتور على مقسومه على لو سبان. Le temps de réponse ou le temps nécessaire pour mesurer une grandeur physique après la variation brusque de celle-ci. Donc, le temps de réponse هو داك الوقت، ديك المدة الزمنية اللي خاص الكابتور انه يسجل واحد التغيير في القيمة ديال هداك الشيء اللي كيعبر. مثلا كنا كنعبرو الحرارة تغيرات فجأة، تغيرت الحرارة. لو طون دو ريبونس هو داك المدة الزمنية الخاصة الكابتور باش يسجل داك التغيير، باش يعاود يعطيني القيمة الجديدة ديال ديك الحرارة اللي كيدير القياس ديالها. دونك هادو تعاريف اللي مرتبطة بلي كابتور. غادي نعطيكم واحد البوليكوب تا هو راني فيه واحد تتمة ديال الدرس فيها لا شين دو ميزور اكسيتيرا، تا هما شوفوا هداك الشيء. دونك في اطار يعني انكم كتوجدوا للامتحان، هذا هو اللي كاين بالنسبه لهاد الموديول هذا. غتلقاو واحد البوليكوب غادي نعطيه لكم فيه يعني تتمة ديال الدرس، شي حوايج اللي ما وقفناش عليهم بزاف باش تعرفوهم وصافي بالنسبه للامتحان ديال فان فورماسيون. غادي تلقاو حتى هو لو لين باش تيليشارجيو تحت من الفيديو. غادي نديرو الحل ديال التمارين اللي عطيتكم في الانسترومونطاسيون، يعني في الموديول ديال الانسترومونطاسيون اندستريال. نبداو بالتمرين الاول. التمرين الاول شنو تيقول؟ soit un réservoir ouvert d'eau densité de 1 gramme
par centimètre cube à 20 degrés C. أول حاجة نوقفو عند هاد الدونسيتي هادي، راه ما تيقصدوش بها لا دونسيتي ولكن كيقصدو بها لا ماس فولوميك. غنديرو واحد التذكير صغير، شناهي لا ماس فولوميك؟ دونك لا ماس فولوميك ديال شي ليكيد ولا شي غاز ولا شي حاجة بحال هكا، دونك هي الكتلة ولا لا ماس ديال واحد الفوليوم معين من هداك لو ليكيد مقسوم على هاد الفوليوم هذا لي قلنا، و لونيتي ديالها وحدة القياس ديالها هي الكيلوغرام بار متر كوب. هي في التمرين غتلقاهم عطاوها بالغرام بار سنتيمتر كوب. باش نحول من الغرام بار سنتيمتر كوب للكيلوغرام بار متر كوب، دونك ان غرام بار سنتيمتر كوب هو 1000 كيلوغرام بار متر كوب. ممكن تلقاو هاد النتيجة هادي ساهلة في الحساب. دونك عندك ان غرام هو 10 أس ناقص 3 كيلوغرام، واحد سنتيمتر كوب هو 10 أس ناقص 6 متر كوب. دونك كتطلع ديك 10 أس ناقص 6 الفوق غتولي 10 أس 6 ضربوها في 10 أس ناقص 3 تبقى ليكم 10 أس 3 أو 1000. دونك هي هادي واحد غرام بار سنتيمتر كوب هي 1000 كيلوغرام بار متر كوب. أما لا دونسيتي راه هي معندهاش وحدة، هي لا ماس فولوميك ديال شي ليكيد على لا ماس فولوميك ديال الماء. نكملو التمرين. On mesure le niveau de le réservoir via un capteur de pression relative avec le côté haute pression ayant une prise en bas du réservoir. هنايا عاوتاني غنوقفو هنايا نديرو واحد لو بتي رابيل. دونك باش كنهضرو على لا بريسيون نقدرو نقولو لا بريسيون relative نقدرو نقولو لا بريسيون absolue. شنو هو الفرق بيناتهم؟ دونك لا بريسيون relative كتعبر لا بريسيون اللي كاينه فقط، يعني مثلا بحال فهاد لو كا قالك لا بريسيون relative في لو ريزيرفوار، يعني الضغط اللي كيمارس هداك لو ليكيد على لو كابتور اللي كاين لتحت، اللي كاين لانه قالك لا بريز هوت بريسيون ايت اون با دو ريزيرفوار، يعني كيعبر بحال قلتي لا فورس. شنو هي لا بريسيون؟ هي لا فورس على لا سيرفاس، يعني ديك لا فورس اللي كي ابليكي لو ليكيد على ديك لا سيرفاس، هذه لا بريسيون relative. لا بريسيون ابسولو هي لا بريسيون relative زيد عليها لا بريسيون اتموسفيريك، لان دائما اي ضغط عبرتيه، يعني اي ضغط عبرتيه راه كاين الضغط الجوي زايد من فوق منه. دونك هنا فاش ندخلو في بعين الاعتبار داك الضغط الجوي، فاش كنهضرو عليه هو لا بريسيون اتموسفيريك، كنهضرو في هاد الحالة على لا بريسيون ابسولو. لونيتي دو ميزور الوحدة القياس د لا بريسيون هي الباسكال، وبعض المرات كيخدمو بالبار. دونك ان بار هي 10 أس 5 باسكال، و لا بريسيون كيما قلنا هي لا فورس على لا سيرفاس. دونك الا كانت لا فورس بالنيوتن و لا سيرفاس بالمتر كاري كتعطيني لا بريسيون اون باسكال. هنا غنجيو للعلاقة اللي غادي نستخدمو بزاف في هاد التمرين وفي التمارين اللي جاية، هي ان لا بريسيون اون باسكال هي لا ماس فولوميك بالكيلوغرام بار متر كوب في جي لا كونستانت جي غرافيتاسيونيل هي شدة التقالب في لا هوتور بالمتر. نرجعو للتمرين. دونك هنا قالك لو كابتور دو بريسيون a une étendue de mesure de 0 à 100 kPa relatif، يعني راه تيعبر لا بريسيون relative كما قلنا، يعني المينيموم اللي كيعبر هو 0، ريزيرفوار خاوي 0، والماكسيموم الا كان ريزيرفوار عامر هو 100 كيلو باسكال. وهنايا حنا الهدف ديال هادشي هو نعبرو لو نيفو. دونك هاد العلاقة اللي هاد قلت دابا ديال لا بريسيون كتساوي لا ماس فولوميك في الجي في لا هوتور، كتمكنني انني ان كابتور اللي كيعبر لا بريسيون نعرف شحال هو لو نيفو ديال لو ريزيرفوار. وهنايا الكابتور ما تعطيش دونك ما تعطينيش لا بريسيون، ولكن تعطيني واحد التيار، وداك التيار كيعبر على ديك لا بريسيون. دونك الا كانت لا بريسيون مينيمال 0 راه كيوافق واحد التيار ديال 4 ملي امبير، ولا كانت ماكسيمال يعني الماكسيموم اللي كيعبر اللي هو 100 كيلو باسكال كيخرج ليا واحد التيار ديال 20 ملي امبير. هنا عطاونا في لي دوني لا بريسيون اتموسفيريك est en moyenne 101,3 kPa. Question A. Quel est le niveau maximum de liquide que l'on peut mesurer avec un tel dispositif? دائما à 20 degrés C.
دونك هنا الجواب غادي نستعملو العلاقة اللي هضرنا عليها دابا اللي هي لا بريسيون هي رو في جي في اش. دونك لا بريسيون كتكون ماكسيمال فاش يكون لا هوتور ماكسيمال. دونك هنا لو ماكسيموم دو هوتور اللي نقدر نعبر هو اللي كيوافق الماكسيموم دو بريسيون اللي كيقدر يعبر هاد الكابتور هذا. دونك عملية حسابية، مننساش نحول من الغرام باغ سنتيمتر كوب للكيلوغرام باغ متر كوب باش تخرج ليا لا هوتور بالمتر. وكنلقاو ان لا هوتور ماكسيمال اللي يقدر يعبر هاد الكابتور هذا اللي كتوافق ديك لا بريسيون ماكسيمال اللي هي الماكسيموم ديال طوندو ديالو اللي هي 100 كيلو باسكال، هي 10.194 متر. Question B. Quelle est la pression mesurée et le courant généré en milliampères si le niveau du liquide est de 4,5 mètres. اللي بغينا نعرفو دابا هو انه الا كان لو نيفو في الريزيرفوار هو 4.5 متر، شحال هي لا بريسيون اللي كيعبر هداك لو كابتور، و شنو هو التيار اللي غادي يخرج ليا كوم سينيال. يعني نبداو بلا بريسيون اللي كيعبر. كنا غنخدمو بنفس العلاقة اللي هي بي كتساوي رو في جي في اش. انا عارف اش هي 4.5 متر، دونك عملية حسابية بسيطة كيمكن نعرف شحال هي بي. نلقاوها هي 44,145 باسكال. دابا بغينا نعرفو شحال هو التيار اللي كيوافق هادشي هذا. دونك هنا اللي كنعرف على هاد لو كابتور انه فاش تيعبر المينيموم ديالو اللي هو زيرو كيعطيني تيار ديال 4 ملي امبير، فاش تعبر الماكسيموم ديالو اللي هو 100,000 باسكال كيعطيني تيار ديال 20 ملي امبير. غنفترضو هنا ان هاد الكابتور كيشتغل بواحد الشكل اللي هو لينيير اللي هو خطي، عنده اون ريبونس لينيير. هنا غادي نلقى معادلة ديال المستقيم وغنعوض لا بريسيون ديالي اللي عندي دابا اللي لقيتها اللي هي 44,145، وغنعرف شحال هو التيار اللي كيعطي في هاد الحالة هادي. دونك هنا معادلة المستقيم راه بسيطة. دونك راه هي المعامل الموجي هي دلتا إيكغيك على دلتا إكس، التغير ديال المحور ديال لي زيكغيك على التغير ديال المحور ديال لي زيكس، و بي راه كناخدو واحد القيمة اللي هي باينة بحال مثلا فاش تكون لا بريسيون زيرو راه كتعطيني تيار 4 وكنلقى بي. دونك كنلقاو المعادلة ديالنا هي إي يساوي 16 أس ناقص 5. صلحو هنا عفاكم، دونك 16 أس ناقص 5 ماشي 10 أس 5، 10 أس ناقص 5. ومن بعد ما لقيت هاد المعادلة اللي بقى ليا هو انني نعوض لا بريسيون ديالي اللي هي 44,145 اللي كتوافق لا هوتور ديال 4.5 متر، نعوضها في هاد ليكواسيون كنلقى التيار ديالي اللي هو 11.063 ملي امبير. La question C. Si le capteur de pression avait été un capteur de pression absolue ayant une étendue de mesure de 200 kPa, quel serait le niveau maximum mesurable à 20 degrés C. Donc هنا مبقيناش نخدمو بالكابتور ديال لا بريسيون ريلاتيف، ولكن ولينا نخدمو مع كابتور دو بريسيون ابسولو، يعني خصنا ناخدو بعين الاعتبار لا بريسيون اتموسفيريك. قالك ليطوندو هنايا هي 200 كيلو باسكال، يعني الماكسيموم اللي كيعبر هو 200 كيلو باسكال. دونك هنا بالنسبة لهاد الماكسيموم هذا هو اللي غادي يعطيني شناهي لا هوتور ماكسيمال اللي كيعبر. عاوتاني هنا بعملية حسابية بسيطة كنلقى أن لا هوتور هي 10.06 متر. Question اللي موراها. Avec ce capteur de pression absolue, quelle serait la pression mesurée et le courant généré en milliampères si le niveau du liquide était de 4,5 mètres. نفس السؤال اللي كان من قبل. هو دابا عندي ان كابتور دو بريسيون ابسولو، خصني دائما نبقى ناخد بعين الاعتبار لا بريسيون اتموسفيريك. ثاني هنايا كنديرو الحساب كنلقاو لا بريسيون ابسولو اللي كتوافق اون هوتور ديال 4.5 متر هي 145,445 باسكال. بغينا نعرفو دابا شحال ديال التيار كيعطيني هاد لو كابتور فاش كيكون تيعبر هاد لا بريسيون اللي هي كتوافق هاد لا هوتور ديال 4.5 متر. نفس الشيء كنعتبر ان الكابتور عنده اون ريبونس لينيير، كنلقى المعادلة المستقيم اللي كيتصرف على حساب هاد لو كابتور هذا وكنعوض وكنلقى لو كورون ديالي. في هاد الحالة غادي نلقاوه هو 15.636 ملي امبير.
السؤال الآخر si la pression atmosphérique augmente de 5 kPa, quelle serait l'erreur relative de la mesure 4,5 mètres avec le capteur de pression absolue. Répétez le calcul avec le capteur de pression relative et expliquez la différence. Donc هنا قال لك ان la pression atmosphérique تزاد فيها واحد شويه، مطلوبنا نحسبوا l'erreur اللي غادي توقع بالنسبه لنفس المزور ديال 4.5 متر بالنسبه للكابتور ديال لا بريسيون ابسولو، وغنعاودو نشوفو الكابتور د لا بريسيون ريلاتيف واش حتى هو فيه شي ايرور ولا لا. دونك نديرو واحد التذكير هنايا. فاش نقولو ليغور ريلاتيف كنقصدو ليغور اللي عندها علاقه بهاديك لا ميزور، هذاك القياس اللي درنا شنو هو نسبه الخطا اللي كاينه فيه. دونك هنا ليغور ريلاتيف هي ليغور ابسولو ديال داك الكابتور مقسومه على لا ميزور، القيمه ديال ديك لا ميزور اللي هي في الحاله ديال التمرين هي تنهضروا على الميزور ديال 4.5 متر. دونك هنا الا طلعت لا بريسيون اتموسفيريك ب5 كيلو باسكال، شحال غادي يكون الارتفاع الحقيقي اللي كنعبرو الا احتفظنا بنفس لا ميزور دو بريسيون ديال قبيله اللي هي 145445. غنستعملو نفس الفورمول ديال لا بريسيون ابسولو، وما نساوش نزيدو ديك 5 كيلو باسكال على القيمه ديال لا بريسيون اتموسفيريك، ونلقاو لا هوتور ديالنا في هاد الحاله غنلقاوها هي 3.99 متر. دونك هنايا ليغور هي ليغور ابسولو اللي هي 4.5 ناقص 3.99، يعني لا فالور تيوريك ناقص لا فالور ميزوري ريالمون. بما اننا كنهضروا على ليغور ريلاتيف لهاد لا ميزور، غنقسمو على القيمه ديال هاد لا ميزور اللي هي ديال 4.5 متر، وغنلقاو اون ايغور ديال 11.33%. اما بالنسبه للكابتور ديال لا بريسيون ريلاتيف، فهاديك لوغمونطاسيون في لا بريسيون اتموسفيريك ما تاثرش عليه لانه اصلا ما تيعبرش لا بريسيون اتموسفيريك، بالتالي غنقراو نفس القيمه. دونك ليغور اللي كاين عنده هو 0 كوم ايغور ريلاتيف. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد التمرين. التمارين الاخرى كلها يعني هي ما كتشابهش ولكن في نفس الوقت كتشابه، يعني كل تمرين كتلقاه كيهضر على ان تيب دو كابتور، يعني ولكن قبل ما تجاوب على التمرين كيخصك تعرف القاعده ولا لا لوا فيزيك اللي كيتبع هذاك لو كابتور. دونك كل تمرين غادي نبقاو قبل ما نبداو فيه نعطيكم ان بتي رابيل على لا لوا فيزيك واللي يستطيع من خلال هذاك الكابتور يدير دوك الحسابات ديالو. وهذا في الحقيقه هي الصعوبه ديال هذا الموديل، انه ميمكنلكش نتا تعرف كاع لي لوا فيزيك كاملين. دونك غادي نحاولوا نشوفوا لا ماجوريتي، يعني الحوايج اللي هما كيتستعملوا بزاف. بالنسبه للتمرين الثاني راه لا ميم لوا فيزيك بحال التمرين اللي شفنا عاد دابا اللي قبل منه. دونك نخليكم مع التصحيح ديالو هو هنايا. دونك راه نفس الشيء، دونك ما كاينش شي تغيير. دونك نتوما بالنسبه لكاع التمارين حاولوا يعني تخدموها من راسكم، عاد شوفوا الحل. نديرو تصحيح ديال ليكزارسيس 3 ديال الانسترومونطاسيون. دونك بالنسبه لهاد ليكزارسيس عندي فيه واحد لو كابتور دو بريسيون كيعبر لا بريسيون، ولكن اللي كنستعملو انايا باش نعبر به لو ديبي. دونك كاينه علاقه كتربط لا بريسيون ب لا فيتيس ديكولمون، ولا فيتيس ديكولمون عندها علاقه بلو ديبي. دونك قبل ما نشوفو التمرين نديرو ان بتي رابيل. اذا هنا في التذكير هذا غادي نحتاجو نعرفو لو نومبر دو رينولدز. دونك النومبر دو رينولدز هو واحد العدد اللي كيميز التدفق ديال شي سائل في واحد لو كوندوي معين، يعني في واحد المجرى معين، ويعني في يعني بضغط اللي هو ثابت وحراره اللي هي ثابته. دونك لو نومبر دو رينولدز كيساوي لا فيتيس ديكولمون في لو ديامتر ديال داك لو كوندوي. حنا كنهضروا على ان كوندوي اللي هو سيركولير اللي هو سيلندريك، على لا فيسكوزيتي سينيماتيك. دونك لي زونيتي هنا كما كتشوفوا الديامتر en mètres, la vitesse d'écoulement en mètres par seconde
ou la viscosité cinématique en mètres carrés par seconde. La viscosité cinématique عندها علاقة بلا viscosité dynamique اللي كنعبروها بالباسكال seconde مقسومة على la masse volumique. كتذكير عاوتاني دونك هذا لو نومبر دو رينولدز قلنا كيميز التدفق ديال شي سائل في شي مجرى معين. دونك الا كان صغر من 2000 تنقولوا ان ليكولمون لامينير، كان كبر من 2000 ليكولمون نوصفو بانه توربولون. دونك هادشي هذا مغاديش نستعملوه بالضروره في التمرين لانهم عاطين دوطخ دوني، ولكن اللي كيهمنا هنا نعرفو لو ديبي فولوميك اللي بالمتر كوب بار سكوند. دونك كيساوي لا فيتيس ديكولمون نضربو في لا سيكسيون. دونك الا كان لو كوندوي ولا لا كوندويت سيركولير ولا سيلندريك، لا سيكسيون هي بي في القطر او كاري ديامتر او كاري على 4. هنايا الا بغينا نحولو دونك قلنا لو ديبي راه بالمتر كوب بار سكوند، الا بغيناه بالمتر كوب بار اور تنضربو في 3600. في هاد التمرين غادي نشوفو لو تيوب دو بيتو. دونك هاد لو تيوب دو بيتو هوني واحد الطريقه باش كنحسبو لا بريسيون اونتر دو بوين، لا بريسيون ديفيرونسيال، الفرق ديال لا بريسيون بين جوج نقاط. دونك كيف ما كتشوفو هنايا هو 1/2 لا ماس فولوميك في لا فيتيس ديكولمون او كاري. نرجعو دابا للتمرين. دونك التمرين شنو فيه؟ قالك اون كوندويت دو 25 سنتيمتر دو diamètre transporte du bromure densité 2,93 grammes par centimètre cube, la masse volumique, mais chez la densité, la masse volumique, et viscosité d'environ, donc la viscosité la viscosité dynamique, les matériaux pascal seconde, donc تقريبا 10 à la puissance moins 3 pascal seconde, à un débit maximal de 1750 mètres cubes par heure. Donc le débit ne va pas dépasser, fait de la conduite 1750 mètres cubes par heure. La mesure de débit se fait grâce à un tube de pitot qui exige que le nombre de Reynolds soit supérieur à 300 000. كيف ما قلنا هنايا غادي نحسبو لو ديبي، ولكن ماشي مباشرة، غادي نحسبو لا بريسيون باستعمال هاد لو تيوب دو بيتو هذا. وهاد لو تيوب دو بيتو باش يخدم كيشرطو علينا انه يكون فيه ان نومبر دو رينولدز اللي كتر من 300,000. وعن طريق هاد العلاقات اللي شفنا ملي غنعرفو ديك لانفورماسيون على لا بريسيون ممكن نعرفو شحال كيساوي لو ديبي. Question A. On a à choisir entre les 4 capteurs de pression suivants. Capteur A, il a une étendue de 0 à 50 kPa. Capteur B, de 0 à 100 kPa. Capteur C, de 0 à 150 kPa. Et capteur D, 0 à 200 kPa. Ayant tous, les capteurs Adokamine, une précision plus ou moins 0,125%. Donc lorsqu'on dit une précision plus ou moins 0,125%, l'erreur relative, donc c'est plus ou moins, donc l'erreur relative, elle ne va pas dépasser, pour une mesure donnée, elle ne va pas dépasser 0,125%. C'est l'erreur relative maximale possible avec avec ces capteurs, les 4 capteurs. Et un signal de sortie de 4 à 20 mA. Donc هنايا des capteurs عطينا هاد le capteur le signal. Donc le minimum ديالو بالنسبه لهم كاملين un minimum de 0. Donc pour le minimum va avoir 4 mA. Et pour le maximum, pour chaque capteur, on va avoir un signal de 20 mA. Donc la question est quel capteur serait un choix optimal en termes de précision et d'étendue de mesure. Donc ici tous les capteurs ont la même précision, donc on va choisir le capteur suivant son étendue de mesure.
باش نجاوب على هاد السؤال هذا شنو غادي ندير؟ انا عارف في المعطيات شنو عطاوني. قالك لو ديبي ما تيفوتش 1750 متر كوب باغ ياك. دونك انا غنحاول نعرف شحال هي لا بريسيون اللي كتمشي مع هاد لو ديبي هذا. دونك هنايا لا غولاسيون يعني في لو تيوب دو بيتو هو دلتا بي يساوي 1/2 لا ماس فولوميك في لا فيتاس ديكولمون او كاري. دونك هنايا لو ديبي ماكسيمال رانا عارفو شحال بالمتر كوب باغ 1750. دونك كنرد لونيتي ديال المتر كوب باغ سكوند، كنقسم على 3600 كنلقى 0.486 متر كوب باغ سكوند. وانا عارف ان لو ديبي هو لا فيتاس ديكولمون في لا سيكسيون. كان ممكن نعرف شحال هي لا فيتاس ديكولمون ماكسيمال ملي غنحسبها. دونك غنحسبوها نلقاو هي 9.903 متر باغ سكوند. نرجع لا غولاسيون ديالي وغنلقى يعني لا بريسيون ماكسيمال اللي كتمشي مع هاد لو ديبي ماكسيمال هذا هي 143670.27 باسكال. دونك فاش كنرجع نشوف لي كابتور ديالي كنلقى الكابتور ا ما خدامش، ما تيوصلش لهاد لا بريسيون هادي. الكابتور بي تو ما توصل ليهاش، يلاه حدو 100 كيلو باسكال. لي كابتور سي و دي جوج بهم قادرين يعبروا هاد لا بريسيون ماكسيمال هادي. دونك اختار اللي بغيت فيهم سواء سي ولا دي، بجوج بهم خدامين. Question B. Quel est le débit minimum en mètres cubes par heure qui assure que le nombre de Reynolds soit supérieur à 300 000? Quelle est la pression différentielle mesurée pour cette vitesse? Quelle est la rangeabilité de ce capteur? إذن في هاد السؤال بغينا نعرفو شناهي أصغر قيمة ديال لو ديبي اللي غتضمن ليا أن هداك لو نومبر دو رينولدز يبقى فايت 300,000. يعني المينيموم بوسيبل ديالو هو 300,000، غادي تمشي مع أقل ديبي ممكن. دونك النومبر دو رينولدز عارفينو هو لا فيتاس ديكولمون في الديامتر على لا فيسكوزيتي سينيماتيك. ولا فيسكوزيتي سينيماتيك هي لا فيسكوزيتي ديناميك اللي عاطيني في لي دوني على لا ماس فولوميك. دونك هنايا كنعوضهم بهاد العلاقة هادي وكنلقى لا فيتاس ديكولمون مينيمال اللي كتعطيني داك لو مينيموم بالنسبة للنومبر دو رينولدز هو 300,000. كنلقاوها هي 0.410 ولا 41 متر باغ سكوند. ومن هنايا عندي علاقة بين لا فيتاس ديكولمون و لو ديبي. كنلقى ان لو ديبي مينيمال هو 0.0201 متر كوب باغ سكوند ونضربو في 3600 غادي نلقاه اون متر كوب باغ اور هو 72.45 متر كوب باغ اور. لا بريسيون اللي كتمشي مع لو ديبي هذا يعني مع لا فيتاس ديكولمون غادي نعوض في العلاقة غادي نلقاها هي 246.26 باسكال. من بعد هنا قالك لا رونجابيليتي دو كابتور. دونك لا رونجابيليتي هي الماكسيموم اللي كيعبر على المينيموم. كنا نعبرو لو ديبي غناخدوه بلا ميم يونيتي باش لأن لا رونجابيليتي معندهاش لونيتي. دونك كندير الحساب ديالي كنلقاه هي 24.15. Question C. Quel est le débit dans la conduite si le courant mesuré est de 16,5 mA? Quelle est l'erreur relative à cette mesure? كنا في هاد السؤال غادي بما اننا كنا لقينا جوج لي كابتور اللي خدامين اللي هما السي و دي نختارو حنا الكابتور سي مثلا. دونك هنا غادي نفترضو ان لو كابتور عنده اون ريبونس لينيير ونلقاو ليكسبرسيون اللي كتربط ما بين لو كورون ولا لو سينيال اون كورون اللي كيعطي لو كابتور مع لا بريسيون اللي كيعبر. دونك معادلة مستقيم بحال كيما كنا شفنا في التمرين الاول. كنحسبو كنلقاو ان التيار ليكسبرسيون ديالو هي 1.067 ×10⁻⁴ لا بريسيون زائد 4. دونك الا كان التيار 16.5 شحال هي لا بريسيون اللي عبرنا؟ كنعوضو في المعادلة ديال المستقيم وكنلقاوها. دونك هي 117,150.89 باسكال. من بعد دابا بغينا نعرفو شحال هو لو ديبي اللي كيمشي مع هاد لا بريسيون، حيت قلنا حنا راه كنستعملو واحد الكابتور د لا بريسيون اللي كنعبرو لا بريسيون و
بعملية حسابية كنعرفو لو ديبي اللي كيمشي معاها، كنعرف نشوفو بعدا شحال هي لا فيتيس ديكولمون. دونك عندي دلتا بي واحد ولا جوج في لا ماس فوليوميك في لا فيتيس ديكولمون او كاري، كنلقى بهاد العلاقة لا فيتيس ديكولمون هي 8.94 متر بار سكوند. كنرجع نعوضها في العلاقة اللي كتجمع ما بين لا فيتيس ديكولمون لو ديبي، دونك كنضرب لا فيتيس ديكولمون في لا سيكسيون وكنلقى لو ديبي ديالي هو 0.438 متر كوب بار سكوند. إلا بغيت نحولو لمتر كوب باغ كنضرب في 3600. هنايا من بعد قالك شحال هي ليغور غولاتيف ديال هاد القياس هذا، شحال هي. دونك هنا كيفاش غندير نعرفها؟ دونك هنا في لي دوني عطاوني لا بريسيزيون ديال لي كابتور اللي فاش كنا نختارو الكابتور، قالك هادوك لي كابتور كاملين عندهم اون بريسيزيون ديال بلوز او موان 0.125%. اش كتعني لا بريسيزيون ديال هاد لا فالور هادي؟ كتعني ان ليغور ريلاتيف ماكسيمال اللي ممكن يدير هاد لو كابتور بالنسبه لواحد لا ميزور معينه هي 0.125%. هذا هو الماكسيموم ديال ليغور ريلاتيف اللي يقدر يدير. فوقاش كتكون ليغور ريلاتيف كبيره؟ فوقاش؟ فاش كتكون هذيك القيمه اللي كنعبرو مينيمال، يعني فاش كتعبر شي حاجه صغيره بزاف تما فين كتوقع ليغور الكبيره. دونك هنايا كنستغل هاد القضيه هادي. دونك ليغور ريلاتيف ماكسيمال غتكون فاش يكون لا ميزور مينيمال. لا ميزور مينيمال انا راه عرفتها قبيله باش نحافظو على داك النومبر دو غينوز ديال 300000. دونك هنا لقينا ان لو ديبي اللي كيكون تمايا هو 72.45 متر كوب باغ. هنايا غادي نضربها في ليغور ريلاتيف اللي قلنا ديال ماكسيمال ديال 0.125 وغادي نلقى ليغور ابسولو اللي كيدير هاد لو كابتور ديما تيديرها هي 0.09 متر كوب باغ. صافي ملي لقيناها دابا ممكن نعرف ليغور ريلاتيف ديال هاد لا ميزور هادي ديال لو ديبي اللي هي ديال 1576.8 متر كوب باغ. شحال هي ليغور اللي كيدير الكابتور؟ دونك هي ديك ليغور ابسولو اللي لقيت دابا على هاد القيمه اللي عبرنا غنلقاوها هي 0.057%. ولا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد التمرين هذا. حاولوا تصيبوا التمرين الرابع راه بحالو، يعني نفس يعني ان كابتور دو ديبي عاوتاني. دونك انا غادي نعطيكم الحل ديالو. دونك هانتوما نخليكم مع الحل ديالو. من الاحسن كنظن تحاولوا تخدموا راسكم عاد تشوفوا الحل، دونك باش تشوفوا راسكم واش فهمتوا مزيان ولا لا. Une photodiode associée à un amplificateur opérationnel constitue un capteur linéaire d'éclairement. L'éclairement E est le flux lumineux reçu par unité de surface. Il s'exprime en watts par mètre carré. La diode utilisée dans le montage de la figure 7 est telle que I est égal à K fois E, I en ampères avec K égale 5 10 à la puissance moins 6 watts par mètre carré. Exprimer US en fonction de E. إذن في التمرين هذا شنو عطيني واحد لو سيركوي اللي فيه واحد لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل وفيه واحد لا فوتوديود. ديك لا فوتوديود كتلتقط هادوك الاشعه ديال الضوء، وكاينه واحد العلاقه ما بين شحال ديال الاشعه كتلتقط هي ديك ليكليرمون او عندها علاقه بالتيار اي. دونك هنايا اللي مطلوب مني هو نلقى في لا سورتي ديال لو سيستيم هذا عندي اون طونسيون اللي هي يو اس، نلقى العلاقه بينها وبين ليكليرمون او يعني الكميه ديال الضوء اللي كتلتقط هذيك لا ديود. نديرو واحد التذكير قبل ما نبداو في التمرين. دونك هنايا في هاد التمرين هذا لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل غادي نفترضوا انه ايديال ولا بارفي. دونك هادشي تيعطيني الحق نقول ان التيار اللي تيدخل لامبليفيكاتور سواء اي بلس ولا اي موان بجوجهم كيساويو صفر. و عاوتاني
التوترات ما بين لي زونطري بجوج ديال لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل متساويين، يعني في بلس كيساوي في موان. دونك هادو هما الحوايج اللي كنفترض الا كنت غادي نتعامل مع لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي. الا ما كانش بارفي، الا كان غيال، هادشي كاع اللي قلت ما كاينش، ما عنديش الحق نخدم به. دونك في هاد التمرين لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي، دونك غادي نستعمل هاد الفرضيات هادو. دونك دابا بغيت نلقى العلاقه ما بين يو اس و ليكليرمون. دونك ليكليرمون عنده علاقه بالتيار اي، دونك نلقى العلاقه بين يو اس والتيار اي. دونك ملي نجيب هاد العلاقه غادي نحاول ندير لوا دي ماي في هاد لو سيركوي هذا. كنلاحظ ان بما ان لومبليفيكاتور ما تيدخل ليه التيار، اذا التيار اي هو نفسه اللي دايز في ديك لا ريزيستونس ار 1. دونك هنايا غندير لا لوا دي ماي، انت نديرها تلقى هي علاقه عندي ما بين يو اس و اي، ولكن عندي فيها داك في ار ما عارفوش. منين غادي نجيب في ار؟ في ار تلاحظ انه هو نفسه في موان. par définition في موان هو التوتر بين لا ماس و لونطري انفيرسوز ديال لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. من جهه اخرى عندي في بلس كيساوي صفر. علاش في بلس كيساوي صفر؟ لانه هذيك لونطري نون انفيرسوز اللي فيها بلس لاصقه مباشره في لا ماس، تا البوتونسيال ديال لا ماس راه هو زيرو، دونك التوتر تمايا هو زيرو. وبما ان لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي في بلس كيساوي في موان، اذا عندي في ار كيساوي زيرو. كنرجع للعلاقه ديالي وكنلقى يو اس غادي يكون هو ار ان فوا اي، وكنعوض اي بالعلاقه اللي عطاوني هي ك فوا او. ندير لابليكاسيون نيميريك، نعوض ك بداكشي اللي كتساوي و ار بداكشي اللي كتساوي، وكنلقى العلاقه ديالي. On passe à l'exercice 6. Donc la figure 6 représente le schéma pratique d'un capteur de température. La tension aux bornes de la diode alimentée à courant constant est liée à la température θ par la relation V égale V0 moins K fois θ. Cette tension décroît de 2 mV par degré Celsius. Donc ici, il faut qu'on note que l'amplificateur opérationnel est réel, donc on n'a pas le droit d'utiliser les hypothèses qu'on a vues dans l'exercice 5. C'est-à-dire ici, I- et I+, ils sont pas égales à 0. Donc on a une valeur de courant qui rentre dans l'amplificateur. Et aussi on a V- qui est différent de V+. En fait, il y a une différence de tension entre les deux, elle est notée U. Donc ici, l'amplificateur de différence est réglé de telle manière que Vs égale 50 fois U. Donc voilà, donc U elle est pas nulle. Donc, il y a V- et V+, ils sont pas égaux. Le potentiomètre P est réglé pour que Vs égale 0 si θ égale 0 degré C. Première question, exprimer Vs en fonction de θ. قبل ما نجاوبوا على التمرين نديروا واحد التذكير. هنايا ما خاصناش نخلطوا بين جوج الحاجات اللي هما ان ريوستا و ان بوتونسيومتر. عندهم الرمز ديالهم كيتشابه، ولكن ان بوتونسيومتر بحال واحد الجهاز اللي كيخدم بديك الخاصيه ديال ديفيزور دو طونسيون. دونك عندك واحد لا طونسيون بحال مثلا هنايا او، وكل مره انت كتاخذ واحد الجزء منها. دونك على حسب هذاك لو رابور بين هذوك لي دو ريزيستونس. دونك عندك هذيك بي هي ار 2 على ار 1 بلس ار 2 لانك كدير ديفيزور دو طونسيون. دونك بي ديما غادي تكون واحد العدد اللي هو بين 0 و 1، بحال كتاخذ واحد النسبه من داك التوتر او كامل. ما نخلطوش ما بين ان بوتونسيومتر و ان ريوستا. دونك ان ريوستا هو بكل بساطه واحد لا ريزيستونس اللي كنقدر نغير القيمه ديالها، اون ريزيستونس فاريابل. نشوفوا دابا السؤال الاول اللي هو اكسبريمي في اس ان فونكسيون دو تيتا. نحاولوا نلقاو علاقه اللي كتجمع ما بين لا طونسيون في لا سورتي اللي هي في اس وديك لا طومبيراتور اللي كنعبروا بهاد لو كابتور اللي هي تيتا. قبل ما نشوفوها هنايا راه كاتبين واحد العباره تما قال لك سي طونسيون ديكروا دو 2 ملي فولت بار دوغري سيلسيوس. اش كتعني هاد الهضره هادي؟ كتعني ان هذاك داك الكوفيسيون ك كيساوي 2 ملي فولت بار دوغري سيلسيوس. دونك هي هادي، لان قال لك لا طونسيون ديكروا، لا طونسيون كتنقص فيها 2 ملي فولت كل دوغري سي.
العدد اللي غادي يبقى ينقص من ديك في 0 2 ملي فولت في كل ما تزاد في تيتا 1 دوغري سي هو خص يكون ك هو 2 ملي فولت بار دوغري سي. فوالا هذا هنا منين جات. شوفوا دابا كيفاش نلقاو علاقه ما بين في اس و تيتا. ننطلقوا من في اس. عندي في اس هي 50 في او. وشنا هي او؟ او بار ديفينيسيون هي في بلس موان في موان. هي الفرق ما بين دوك التوترات بجوج اللي كاينين في لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل في لونطري ديالو. من جهه اخرى شنو كنعرف على في بلس حسب لو شيما؟ عندي في بلس هنا هو في ار، لان في بلس هو التعريف ديالو هو التوتر بين لا ماس وديك لونطري نون انفيرسوز اللي فيها بلس. دونك هي نفسها في ار. ومن جهه اخرى في موان هو في، لان التعريف ديال في موان هو التوتر بين لا ماس و لونطري انفيرسوز اللي فيها موان. هنا راه نفسه هو في. كنعوضهم وكنعوض دابا هنايا في بالاكسبرسيون ديالها اللي هي في 0 ناقص ك فوا تيتا. شكون اللي باقي لي هنا ما عرفتوش؟ ما عارفش انايا شحال كاين عندي في 0 ما عارفش شحال عندي في ار. كيفاش غادي ندير نلقاهم؟ عندي واحد العباره تمايا قال لك لو بوتونسيومتر بي est réglé pour que Vs égale à 0 si θ égale à 0. يعني فاش تكون الحرارة θ كتساوي صفر Vs غادي يكون كيساوي صفر. ونستغلو هاد العلاقة هادي. دونك Vs غادي يكون 0 فاش تكون θ كتساوي 0. نعوضو θ بزيرو و Vs بزيرو ونشوفو شنو غادي نعرفو نلقاو على Vr و V0. دونك كنلقاو ان Vr و V0 كيتساواو. دونك Vr ناقص V0 راه غادي تكون 0. ما كيهمنيش انا القيمة ديال كل واحد فيهم، وكنحيدهم اصلا من العلاقة لانهم واحد غيمشي مع الاخر لانهم متساويين. وغتبقى ليا العلاقه ديالي هي في اس كيساوي 50 في ك في تيتا. فوالا ونعوض هنايا دونك ونلقى ان في اس كيساوي 0.1 فوا تيتا. Dans la deuxième question, calculer Vs si θ égale à 80 degrés C. في السؤال الثاني راه يكفي انني نعوض تيتا ب 80 درجة. تطبيق عددي وكنلقاو Vs كيساوي 8 فولت. غنديرو التصحيح ديال التمرين السابع اللي كاين في لا سيري ديال لي زيكزارسيس ديال l'instrumentation. دونك هنايا عندنا un capteur de force est constitué de 4 jauges de contrainte collées sur une pièce métallique appelée corps d'épreuve. Les jauges de contrainte sont des conducteurs ohmiques dont la résistance varie sous l'effet de la déformation qui apparaît lorsque le corps d'épreuve est soumis à la force F que l'on désire mesurer. Donc هنايا عندنا un capteur اللي هو de type passif. يعني un capteur اللي تحت التأثير ديال القوة فاش كيديفورما كتغير لا ريزيستانس ديالو. يعني لي ريزيستانس اللي كيتغيروا القيمة ديالهم كتغير على حسب القوة اللي مطبقة عليهم. وحنا بواحد العملية حسابية كنعرفوا على حسب داك التغير اللي تغير فيهم في المقاومة ديالهم كنعرفوا شحال هي لا فورس ابليكي عليهم، القوة اللي مطبقة عليهم. Pour augmenter la sensibilité du dispositif, les jauges sont montées en pont, appelé pont de Wheatstone, monté ci-dessous. En l'absence de force, les 4 résistances sont identiques à la valeur nominale R0. En présence de force, 2 jauges sont en extension et voient leur résistance augmenter. Donc R1 et R4, la résistance ديالهم كتطلع كتولي كتساوي R0 plus delta R. Et les deux autres en compression voient leur résistance diminuer. Donc la résistance ديالهم كتنقص كتولي R0 ناقص delta R. وفاش ما كتكون حتى شي فورس راه كيكونوا كاملين فيهم R0. La variation delta R vérifie la relation delta R sur R0 égale K fois F. Donc هنا هادشي اللي قلنا. دونك كاينه علاقه ما بين التغير ديال لا فورس، يعني شحال لا فورس اللي ابليكي، و لا ريزيستانس شحال كتغير. دونك عندهم واحد العلاقه هي هادي. Première question, exprimer UAM, la tension entre A et M, en fonction de E, R0 et delta R. إذا هنايا بغيت نحسب لا طونسيون UAM. دونك كنجي للسيركوي ديالي. اول حاجه كنلاحظها بما ان داك لامبليفيكاتور هما ما قالوش عليه بارفي، ولكن قال لك ان
التيار اللي كيدخل ليه سواء اي موان و اي بلس راهم كيساويو زيرو، دونك مكيدخليهش التيار. شنو هادشي هذا؟ شنو النتيجة ديالو؟ هو ان لي ريزيستونس R1 و R2 تيوليو اون سيري، لان نفس التيار غيدوز فيهم بجوج. اي موان راه كيساوي زيرو، يمشي حتى شي ما غيمشي حتى شي تيار في ديك الطريق، دونك R1 و R2 راهم اون سيري. وعاوتاني من ناحية اخرى R3 و R4 حتى هما غادي يكونوا اون سيري. دونك بالنسبة ل UAM هو التوتر اللي كاين في لا ريزيستونس R2. دونك هنايا ما بين R2 و R1 يعني من الفوق حتى لتحت لا طونسيون اللي عندي هي E، هي لا طونسيون اللي كاينه في الجينيراتور. نفس الشيء غادي نلقاوه حتى بالنسبة لي ريزيستونس R3 و R4 لأن هادشي هذا اون باراليل. دونك هنايا غادي ندير ديفيزور دو طونسيون. دونك UAM غتكون هي لا طونسيون اللي قلنا هي لا طونسيون اللي كاينه في R2، دونك غتكون هي R2 على المجموع ديال لي ريزيستونس اللي عندي في هاد البرونش هادي اللي هي R1 زائد R2، وكنضرب في لا طونسيون توتال اللي هي E. كنلقى هنايا دونك كنعوضو R2 هي R0 موان دلتا R، R1 هي R0 زائد دلتا R، و R2 هي R0 موان دلتا R. دونك غادي تمشي لدلتا R غادي تبقى ليا 2 R0. دونك هنا كنحصل الريزولتا هو دونك UAM غتكون هي R0 ناقص دلتا R على جوج R0 فوا E. السؤال الثاني نفس الشيء بالنسبة ل UBM. دونك هنايا بنفس الشيء بنفس الطريقة عندي R3 و R4 راهم اون سيري. دونك هنايا غندير عاوتاني ديفيزور دو طونسيون نفس الشيء. UBM هو التوتر اللي كاين في R4، دونك غادي تكون UBM هي R4 على مجموع لي ريزيستونس لي R3 زائد R4 مضروبة في E. هنايا عندي R4 هي R0 زائد دلتا R، ولتحت غادي تكون عندي R3 هي R0 ناقص دلتا R، ونزيد عليها R0 زائد دلتا R ديال R4. غادي تمشي ديك دلتا R وتبقى ليا 2 R0 ونحصل على هاد النتيجة هادي. Question 3. On déduire que UBA égale delta R sur R0 fois E. إذا بالنسبة لهاد السؤال هذا ممكن نديرو واحد الخاصية هنا ديال لي طونسيون. ممكن ندير أي حرف بغيت بين B و A. دونك أنا غادي نديرو M. دونك UBA غتكون هي UBM زائد UMA، و UMA هي موان UAM. دونك أنا غادي نستعمل لي ريزولتا ديال لي كيسيون واحد و جوج ونعوض، وبعملية حسابية كنلقى أن UBA هي دلتا R على R0 fois E. Question 4. Montrer que la tension US est proportionnelle à la force F. هنا بالنسبة للسؤال عطاوني في المعطيات أن US راه مكتوبة في وسط هداك لومبليفيكاتور US كتساوي A fois UBA. دونك هنايا غادي نستعمل النتيجة ديال السؤال الثالث. نعوضو UBA هي دلتا R على R0 fois E، ونعوضو دلتا R. دونك المعطيات دلتا R على R0 هي K fois F. دونك نعوضوها هنايا وغادي نلقى أن US كتساوي A في K في E مضروبة في F. هاد لو تيرم هدا A في K في E كونستونت، يعني واحد العدد اللي هو متيتغيرش. دونك A راه اون كونستونت، K اون كونستونت، و E راه حتى هي كونستونت راه هو كتساوي 10 فولت. دونك هنايا لقينا أن US كتساوي اون كونستونت fois F. Donc هنايا نقدرو نقولو أن US est proportionnel à la force F. Question 5. Lorsqu'on soumet le corps d'épreuve à une force F0 égale à 1000 newtons, on mesure US0 égale 440 millivolts. Exprimez K, puis calculez sa valeur numérique. On précisera également son unité. Calculez delta R. فهاد السؤال هذا نديرو غير تطبيق عددي. يعني هنايا عطاوني فاش تكون اف كتساوي 1000 نيوتن راه كتكون اس كتساوي 440 ميلي فولت. دونك هنايا انطلاقا من النتيجة اللي لقينا في السؤال اللي قبل، ك غتكون هي يو اس على ا في او في اف. نعوضو يو اس ب 440 10 ناقص 3 فولت ونقسمو على دونك اف نعوضوها ب 1000 نيوتن، وكنلقاو هنايا ك هو 0.44 10 ناقص 6 نيوتن موان 1. منين جات هاديك نيوتن موان 1؟ دونك لونيتي ديالو إلا عوضنا هنايا دونك يو اس راها بالفولت، ا راه اون كونستونت سون اونيتي، او راها بالفولت حتى هي، و اف بالنيوتن. دونك كتمشي فولت مع فولت وتبقى ليا نيوتن موان 1.
باش نلقى دلتا ار هنايا غادي نعوض. دونك هنا ك لقيناه غنضربوه في اف اللي فيها 1000 نضربوه في ار زيرو راهي 350 وغادي نلقاو دلتا ار شحال كيساوي في هاد الحالة هادي هي 0.154 اوم. نديرو التصحيح ديال التمرين 8 في لا سيري ديال لانسترومونطاسيون. دونك هنايا عندي la boucle de courant 4 à 20 mA est un moyen de transmission permettant de transmettre sur une grande distance un signal analogique généralement délivré par un capteur sans perte ou modification de signal. Sur de grandes distances, l'utilisation d'une simple variation de tension n'est pas assez fiable car un changement dans la longueur et la résistance des fils a pour conséquence de modifier la valeur mesurée. Pour le démontrer, prenons l'exemple d'un capteur délivrant une tension V comprise entre 0 et 5 volts à un récepteur consommant un courant d'intensité I égale 100 mA. Les fils de liaison possédant chacun une résistance linéique ρL égale à 10 à la puissance moins 3 ohms par mètre et ont chacun une longueur L de 100 mètres. الهدف ديال التمرين هو اننا نقارنو بين جوج انواع ديال لي سينيو، يعني ان سينيال اللي هو على شكل تيار، دي سينيو اللي عاطينهم دي كابتور بيان سور، ان سينيال اللي هو على شكل تيار، يعني مثلا ناخدو هاد ليكزومبل ديال 4 حتى 20 ملي امبير، و سينيال اللي هو عبارة عن توتر، يعني مثلا من 0 ل 5 فولت، يعني عندي كابتور، واحد الكابتور اللي تعطيني تيار، يعني تيعبر على اون غروندور فيزيك، تيترجمها لتيار اللي كيتراوح من 4 حتى 20 ملي امبير. غادي نقارنوه مع واحد لو كابتور واحد اخر كيف ما بغا يكون اللي كيترجم اون غروندور فيزيك لأون طونسيون اللي غتمشي ما بين 0 حتى ل 5 فولت. دونك انا الهدف ديال التمرين هو نبينو ان الا استعملنا التيار دائما تيكون احسن، سورتو الا كنا غادي نخدمو sur une grande distance. هنايا دونك هنا غادي نشوفو ان التأثير ديال لي فيل ديال الخيوط ديال الضوء لانهم عندهم اون ريزيستونس، دونك كيأثر على لو سينيال، غادي نحاولو نبرهنو عليها. دونك غنبداو نشوفو بهداك اون بوكل دو طونسيون، يعني مثلا ان كابتور اللي كيعطيني توتر من 0 حتى ل 5 فولت، غنشوفو ان الطول ديال لي فيل اللي كنستعملو كيغير النتيجة اللي كنقراو في هاد الكابتور، يعني كل ما تزاد طول ديال لي فيل كل ما لا بريسيزيون اللي كنقراو على هاد الكابتور هذا كتنقص. غنحاولو نبرهنو على هادشي هذا. Donc la première question, exprimer puis calculer numériquement la tension VR aux bornes du récepteur lorsque le capteur délivre la tension maximale 5 volts. Donc هنايا في هاد لو سيركوي هذا راه قلنا ان كل خيط عنده واحد المقاومة نسميوها باغ اكزومبل ار اف، المقاومة ديال الخيط. دونك هنايا نديرو لا لوا دي ماي في هاد السيركوي هذا باش نلقاو في ار شحال كتساوي. دونك انا مثلا الكابتور تعطيني لا طونسيون في مثلا تعطيني 5 فولت، وانايا في الريسيبتور فين كنقرا هذيك القيمه اللي تعطي الكابتور غادي نشوف تنقرا في ار، غنشوفو هاد في ار شحال كتساوي. دونك ندير لا لوا دي ماي هنايا، دونك في موان في اف موان في ار موان في اف ايكال 0، نجمعو هادوك دو في اف وندير لا لوا دوم. دونك في اف هي ار اف فوا اي، دونك المقاومه في التيار، و ار اف شنو كتساوي. دونك هنا عطيني لا ريزيستونس لينيير ديال كل خيط، دونك هنايا لا ريزيستونس تكون هي هذيك رو ال فوا ال، دونك لا ريزيستونس لينيير فوا لا لونغور. دونك هنايا نعوضو غادي نلقاو في ار في الاخر هي في ناقص 2 رو ال في ال في اي. دونك الا درنا الحساب كنلقاو ان الكابتور تعطي سينيال ديال 5 فولت، ولكن انا عندي اون شوت دو طونسيون اللي ناتجه على لا ريزيستونس ديال الخيوط، وكنقرا في النهايه غير 4.98. السؤال اللي مورا question B, reprendre la même question pour une liaison de longueur double et conclure l'influence des fils de liaison. دونك هنا الا كان عندي الخيط فيه واحد الطول اللي هو الدوبل ديال داكشي اللي كان عندي، النتيجة اللي غادي نقرا غادي تكون عاوتاني اقل دقة من داكشي اللي قرينا في السؤال الاول. دونك هنايا لا شوت دو طونسيون غادي تطلع، وبالتالي بدل ما نقرا 5 غادي نقرا يعني في لا سورتي في ار غادي نقراو 4.96. دونك هنايا
كل ما كانوا الخيوط طوال كل ما زاد نقصات هذيك الدقة ديال داكشي تنقرا، يعني كل ما كان داكشي تنقرا بعيد على الحقيقة، على القيمة اللي كيعطي الكابتور تيعطي الماكسيموم ديالو اللي هو 5، وانا تنقرا كل ما كان الخيط زاد طوال كل ما كنقرا واحد النتيجة اللي هي قل من 5. دابا بعد ما شفنا لي كابتور اللي كيعطيو ان سينيال سو فورم دو طونسيون، نشوفو لي كابتور اللي كيعطيو ان سينيال sous forme de courant. Donc boucle de courant, la boucle 4 à 20 mA comprend un émetteur, l'alimentation de la boucle, les fils de la boucle et le récepteur. L'émetteur est composé d'un capteur qui va mesurer les grandeurs physiques comme la température, la pression, etc. et d'un convertisseur qui transforme la valeur mesurée par le capteur en un courant compris dans l'intervalle 4 à 20 mA. هنايا عندي الكابتور ديالي كيعبر شي غروندور فيزيك، تقدر تكون حرارة، يقدر يكون ضغط، يقدر يكون اي حاجة، وكيحولها لواحد دو سينيال لي سو فورم دو كورون لي كيتراوح ما بين 4 حتى 20 ملي امبير. دونك شفنا هنا ان لو فيت اننا نستعملو 4 عنده واحد الفائدة، بدل ما نستعملو 0 بالنسبة لو مينيموم اللي كيعبر الكابتور، بدل ما نعبرو عليه بزيرو في التيار كنعبرو عليه ب4. دونك الفائده ديال 4 هو الا مثلا مشات تقطع هذاك الخيط غادي نقرا زيرو في النتيجه، وهنايا كنعرف انه راه زيرو ما تمشيش مع المينيموم، وراك كتعرف انه كاين مشكل. ولكن الا كنتي عاطي المينيموم زيرو يقدر يتقطع لك الخيط وتبقى تقرا زيرو، ولا فالور اللي كتعبر راه طلعات وصلت للماكسيموم انت مازال كتقرا زيرو وما غاديش تعيق بها. دونك هذه هي الفائدة علاش كيستعملو 4 في المينيموم بلاصة ما يستعملو 0. On a un courant de 4 mA pour la première valeur de l'échelle de mesure du capteur et de 20 mA pour la dernière mesure du capteur. Par exemple, si on utilise un capteur qui doit mesurer une température de moins 40 degrés à 50 degrés C, 4 mA correspondra à moins 40 degrés C et 20 mA à 50 degrés C. Lorsqu'on lit 0, cela signifie que la boucle ne fonctionne plus ou qu'il y a une rupture dans les liaisons. Question A. Exprimer la tension VR lorsque la boucle de courant est parcourue par le courant I. Quelle est l'influence des résistances de la boucle sur cette tension? Des résistances de la boucle, c'est-à-dire la résistance des fils et en plus de la résistance R. دونك هنايا في ار اش كتساوي؟ دونك هنا غادي نبسطو شويه هداك لو سيركوي، دونك دايرين فيه تما الخيوط شويه ملوين غادي نبسطهم. دونك هنايا نجمع انا كاع الخيوط نجمعهم في لا ريزيستونس ار اف المقاومه ديالهم، وتبقى عندي ديك في ار هي التوتر اللي كاين في لا ريزيستونس ار. دونك هنايا اش كيساوي داك التوتر؟ كيساوي ار مضروبه في اي. اذا هنا كنشوفوا انه لا ريزيستونس ديال الخيوط ما عندهم حتى شي تاثير على داكشي اللي كنقرا في لا سورتي، يعني في ار ما كتاثرش. شحال ما طولنا هذوك الخيوط تيار اي راه هو التيار اي راه ما كيتغيرش، وبالتالي هنايا ما كتاثرش على النتيجه. دونك هنا كتبان لوتيليتي ديال اننا نستعملو تيار الا كنا غادي نخدمو بشي خيوط اللي هما طوال، في مقابل اننا نستعملو التوتر كما شفنا في السؤال الاول. في السؤال الثاني عطاونا هنا sachant que R est égal à 250 ohms, calculer numériquement les valeurs maximales et minimales VR minimale et VR maximale correspondant à la première et à la dernière valeur de l'échelle du capteur. دونك هنايا غتطبيق عددي، عندي VR هو R فوا I. دونك في ار غيكون ماكسيمال فاش تكون اي ماكسيمال، وغيكون مينيمال فاش تكون اي مينيمال. دونك شنو هو لو مينيموم ديال اي هو 4 ملي امبير. دونك الا عوضنا هنايا غنلقاو في ار مينيمال هو 1 فولت، وبالنسبه للماكسيموم ديال اي هو 20 ملي امبير. الا عوضنا كنلقاو الماكسيموم في ار هو 5 فولت.